السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایھا السامعون الکرام، اقرأ علیکم بقیۃ خطبتی للکتاب المسمى بمجمع الادب العربی والاسلامی، فاسمعوا لهذه الخطبة وانتبهوا إليها. فالآن أقرأ عليكم مما بقي من هذه الخطبة، ومما يميز مؤلفي هذا ذكر النوادرات العلمية المفيدة جدا التي لا يطلع عليها 90% من طلاب العلم والمدرسين والدارسين والدكاتير، رغبة وتغافلا وتكاسلا ونفورا عنها. وتتجلى مميزات كتاب هذا على من يقرأه متعمقا ومتمعنا ومستبصرا ومتدبرا ومتفكرا ومتفحصا ومتنقحا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔